نواصل دائما في إطار الشكل المثلثي والشكل الأسي لعدد مركب. كنا في الحصة الماضية أجرينا تطبيقين، تمرين 1 و2، والآن نمر إلى تطبيقين آخرين، تمرين 3 وتمرين 4. نبدأ بالتمرين 3. التمرين 3 أعطيت الأعداد المركبة A B و Z، بحيث A يساوي B يساوي وزاد معرف بهذه العلاقة الجداء A في Z يساوي B. ولدينا هذه الأسئلة النموذجية. في البداية طلب منا أن نكتب زاد على الشكل الجبري، ثم أن نعين الطويلة لكل من A و B، أن نستنتج طويلة وعمدة للعدد زاد، أن نستنتج القيم المضبوطة لكل من كوسينوس الزاوية غير شهيرة 13 ب 12، سينوس 13 ب 12، وأخيرا نستعمل نتائج التمرين لحل هذه المعادلة المثلثية. هكذا. إذا قبل التطرق للتمرين الثاني نبدأ في كتابة زد على الشكل الجبري. أولا كتابة زد على الشكل الجبري. لدينا A في زد يساوي B، ومنه زد سوف يساوي طبعا B على A. زد يساوي بعد تعويض كل من B و A. بالنسبة إلينا عندنا الB هو ناقص 5 في 1 زائد E جذر 3، والA هو 5 جذر 2 في 1 زائد. ومن أجل كتابة هذا العدد على الشكل الجبري كالعادة نضرب ونقسم بمرافق المقام، أو بالأحرى مرافق 1 زائد E فقط. نضرب البسط والمقام في مرافق 1 زائد E اللي هو 1 ناقص E. لنجد 5 مع 5 يختزل، يبقى لنا في المقام جذر 2، وعندما نضرب 1 زائد E في 1 ناقص E النتيجة تقول أنه 1 مربع زائد 1 مربع أي 2. يبقى لنا البسط. عندما ننشر في البسط عندنا الناقص كعامل مشترك طبعا، عندنا الجبري 1 في 1 يصبح 1، وعندنا E جذر 3 في ناقص E تصبح زائد جذر 3. هذا بالنسبة إلى الحقيقي. بالنسبة للتخيلي عندنا E جذر 3 في 1 أي جذر 3، وأخيرا عندنا نقص E في 1 أي نقص 1. الكتابة الأخيرة للعدد Z على شكله الجبري تكون على النحو التالي: Z يساوي بالنسبة للمقام يصبح 2 جذر 2. بالنسبة للبسط الحقيقي هو ناقص 1 ناقص جذر 3 بإدخالها بالناقص، والتخيلي بإدخالها بالناقص وقوس ناقص جذر 3 زائد 1، أي نكتبه على الشكل الجبري على هذا النحو: الحقيقي والتخيلي على 2 جذر. هكذا نكون قد كتبنا زد على الشكل الجبري. مطلوب في السؤال الثاني تعيين الطويلة وعمدة ل A و B. الطويلة والعمدة ل A و B. راح نكتب النتائج مباشرة. بالنسبة إلى طويلة A بكونها جداء هي طويلة 5 جذر 2 في 1 زائد E، أي طويلة الأول في طويلة الثاني. معنى ذلك طويلة 5 جذر 2 عدد حقيقي موجب تبقى نفسه في جذر 2 أي 10. هذا بالنسبة إلى طويلة A. بالنسبة إلى أرجيمون A سوف تكون أرجيمون ل5 جذر 2
زائد أرجيمون لواحد زائد إي. أما أرجيمون عدد حقيقي موجب فهي صفر. أرجيمون واحد زائد إي هو بي على 4، ونكون قد وجدنا الطويلة والعمدة ل أ اللي هي بي على 4 و10. ننتقل إلى الطويلة والعمدة ل ب. بالنسبة إلى طويلة ب، ب هي طويلة ناقص 5 في 1 زائد إي جذر 3 حسب الدرس. طويلة الأول في طويلة الثاني. طويلة ناقص 5 هي قيمته المطلقة، طويلة 1 زائد هي 2 أي 10. هذا بالنسبة إلى الطويلة ل ب. بالنسبة إلى الأرجيمون ل ب سوف يكون أرجيمون ناقص 5 زائد أرجيمون لواحد زائد إي جذر 3. أرجيمون ناقص 5 بصفته عدد حقيقي موجب حسب الدرس، أو سالب عفوا حسب الدرس، عمدته هي في. هذا إن بحثتم عن عمدته بالكوسينوس والسينوس سوف تجدونها إلى 3. معنى ذلك النتيجة 4 في 3. هكذا نكون قد تحصلنا على كل من طويلة وعمدة أ، طويلة وعمدة ب. بقي الآن أن نستنتج الطويلة والعمدة لمن؟ لزاد. استنتاج طويلة زاد وأرجيمون زاد. هكذا. صح. لدينا زاد بصفته يساوي في الكتابة اللي عندنا يساوي ب على أ، ومنه طويلة زاد سوف تكون طويلة ب على أ. حسب الدرس سوف تكون طويلة ب على طويلة أ أي 10 على 10، معنى ذلك الواحد. هذا بالنسبة إلى الطويلة. بينما أرجيمون زاد سوف يكون أرجيمون للكسر ب على أ، وحسب الدرس هو أرجيمون للبسط ناقص أرجيمون للمقام. بالنسبة إلى الأرجيمون للبسط كنا قد وجدناه 4 بي على 3 أرجيمون ب، وبالنسبة إلى أرجيمون لأ كنا وجدناه بي على 4. وعندما نوحد المقامات، مقام مشترك 12 هذا يضرب في 4 يصبح 16، هذا يضرب في 3 16 ناقص 3 13 بي 12. هكذا. هذا بالنسبة إلى كيفية استنتاج كل من طويلة زاد وعمدة زاد. ننتقل الآن إلى السؤال اللي بعده، اللي مطلوب منا أن نستنتج القيمة المضبوطة لكوسينوس وسينوس 13 بي 12. السؤال ما قبل الأخير، استنتاج كوسينوس 13 بي 12 وسينوس 13 بي 12. من أجل ذلك سوف نستعمل الدرس. لدينا من الدرس أن الكوسينوس ل 13 بي 12 سوف يكون الجزء الحقيقي على الطويلة. الجزء الحقيقي لمن والطويلة لمن؟ للعدد المركب الذي عمدته 13 بي 12. 13 بي 12 كانت عمدة زاد، إذا يكون الحقيقي لزاد على طويلة زاد. أما الحقيقي لزاد كان عندنا هو ناقص 1 ناقص جذر 3 على 2 جذر 2 هي الطويلة، ونكون قد وجدنا كوسينوس ل 13 بي 12. بينما سينوس ل 13 بي 12 من الدرس دائما هو التخيلي لزاد على طويلة زاد. بالنسبة للتخيلي لزاد هو ناقص جذر 3 زائد 1 على الطويلة اللي هي 2 جذر 2، ونكون قد وجدنا
كل من كوسينوس وسينوس القيمة المضبوطة لكوسينوس وسينوس 13 ب 12 وليس القيمة المقررة مضبوطة. بقي السؤال الأخير وهو طلب منا حل معادلة. السؤال الرابع والأخير حل المعادلة التي أعطيت، وهي ناقص 1 ناقص جذر 3 في كوسينوس إكس زائد ناقص جذر 3 زائد 1 في سينوس إكس، كل هذا أعطيه يساوي جذر. من أجل الوصول إلى حل هذه المعادلة ينبغي أن نلاحظ أن ناقص 1 ناقص جذر 3 موجود في الجزء الحقيقي لزاد، ناقص جذر 3 زائد 1 موجود في الجزء التخيلي لزاد، إنما ينقصه المقام 2 جذر 2، ينقصه المقام 2 جذر 2. إذا من أجل إظهار الحقيقي لزاد والتخيلي لزاد لابد أن نقسم الطرفين على 2 جذر 2. نقسم الطرفين على 2 جذر 2 تصبح المعادلة على هذا الشكل: كوسينوس إكس جذر 3 زائد 1 على دائما 2 جذر 2 سينوس إكس، إنما جذر 2 على 2 جذر 2. هذا بعد تقسيم الطرفين على 2 جذر 2. إذا لاحظتم جيدا هذا الجزء الحقيقي على الطويلة سوف يكون، أو هذا سوف يكون كوسينوس ب 13 ب 12 في كوسينوس إكس، وهذا كنا قد وجدناه من قبل هو السينوس ل 13 في 12 أيضا مضروب في سينوس إكس، كل هذا يساوي بعد الاختزال يساوي النصف. وإذا كنتم على علم بقوانين حساب المثلثات وبالضبط بما يسمى بدساتير التحويل، فكوسينوس A كوسينوس B زائد سينوس A سينوس B هذا هو الكوسينوس ل A ناقص B، أي هذا يعوض بكوسينوس X ناقص 13 ب على 12 هو الذي يساوي النصف. كوسينوس A كوسينوس B زائد سينوس A سينوس B هو الكوسينوس ل A ناقص B. معادلة أساسية هذه مثلثية كهذا النحو تعطينا مباشرة أن الزاوية التي نريدها x ناقص 13 ب 12 تساوي الكوسينوس النصف أي ب على 3 زائد 2 كابي، أو الزاوية x ناقص 13 ب 12 تساوي ناقص ب على 3 زائد 2 كابي. ونستنتج كم يساوي x بنقص نقل 13 ب 12 إلى اليسار وبتوحيد المقامات والتبسيط. هذا بالنسبة للتمرين رقم 3. إذا شئتم الآن ننتقل إلى التمرين 4 والأخير. تمرين 4 دائما في إطار الشكل المثلثي يتطلب منا كما تلاحظون في السؤال أن نعين الطاولة والعمدان لكل من هذه الأعداد، وذلك اعتمادا على الشكل المثلثي واعتمادا بالخصوص على قواعد أو قوانين حساب المثلثات لا بد من معرفتها. وفي الأخير عندنا سؤال ثاني هو عبارة عن دائما تعيين الطاولة والعمدان إنما بالمناقشة. وأخيرا سؤال ثالث طرح في موضوع بكالوريا سابق، دائما نعين الطاولة والعمدان إنما بواسطة مناقشة كذلك. نبدأ بالسؤال الأول اللي هو تعيين الطاولة والعمدان لهذه الأعداد. بالنسبة للتمرين 4 هكذا. نبدأ بزد 1. زد 1 أعطي يساوي 2 كوسينوس ب على 4 زائد إي سينوس ب على 4. مباشرة طاولة زد 1 هي 2 وأرجما زد 1 هي ب على 4، وذلك بالمقارنة وباستعمال هذا الشكل اللي هو شكل مثلثي. الطاولة هي 2 والعمدة هي ب على 4. ننتقل إلى زد 2. زد 2 إذا انتبهتم مكتوب على هذا الشكل هكذا، هذا زد 2. الآن
إذا مكتوب على الشكل المثلثي، إنما لا يمكن أن نقبل ناقص 2 كطويلة لأنها عدد سلب، فندخل هذا الناقص في القوس ونحصل على 2 ناقص كوسينوس بي على 4 ناقص إي سينوس بي على 4. وحتى يصبح الشكل مثلثي فعلا ينبغي التخلص من ناقص كوسينوس ناقص سينوس كما تعلمون بواسطة القانون كوسينوس بي زائد إكس، أي تكتب 2 في كوسينوس بي زائد بي على 4 زائد إي سينوس أيضا بي زائد بي على 4. معنى ذلك نستنتج مباشرة أن طويلة زد 2 هي 2، بينما أرجيوم لزد 2 سوف يكون القوس أي بي زائد بي على 4. طبعا 3 نكر. هذا بالنسبة إلى زد 2. ننتقل إلى زد 3. زد 3 مكتوب على هذا الشكل 2 في كوسينوس بي على 4 ناقص إي سينوس بي على 4. ومن أجل الوصول إلى الطويلة والعمدة ينبغي أن نلاحظ أن هذا تقريبا شكل مثلثي، إنما ينقصه الزائد، أي ينبغي التخلص من النقص. كيف نتخلص من النقص؟ لدينا قوانين حساب مثلثات اللي تقول كوسينوس ناقص إكس هو كوسينوس إكس، بينما ناقص سينوس إكس هو سينوس ناقص إكس، أي يمكن كتابته على هذا الشكل. ونكون قد تخلصنا من النقص، أي أصبحت طويلة زد 3 هي 2 وأرجيوم زد 3 هو هذا القوس أي ناقص فعل. هكذا هذا بالنسبة إلى زد 3. بقي أخيرا في السؤال الأول زد 4. زد 4 هو 2 سينوس بي على 4 زائد إي كوسينوس بي على 4. من أجل استخراج الطويلة والعمدة لهذا العدد تلاحظون من أجل أن يصبح شكلا مثلثيا لابد من استبدال السينوس بالكوسينوس والكوسينوس بالسينوس، وذلك باستعمال القانون بي على 2 ناقص إكس، أي يكتب 2 في مكان هذا الكوسينوس أو هذا السينوس يكتب كوسينوس بي على 2 ناقص بي على 4 زائد إي، وفي مكان هذا الكوسينوس يصبح سينوس دائما بي على 2 ناقص بي على 4، أي 2 كوسينوس بي على 4 زائد إي سينوس بي على 4. هكذا أصبحت طويلة زد 4 هي 2 وأرجيوم لزد 4 هو بي على 4. هكذا هذا بالنسبة للسؤال الأول. ننتقل الآن إلى السؤال الثاني. طلب منا دائما أن نعين طويلة والعمدة للعدد زد المكتوب على هذا الشكل، إنما هذه المرة تلاحظون أن هناك وسيط حقيقي إكس نناقش حسبه في كل مرة كم تساوي الطويلة وكم تساوي العمدة. إذا السؤال الثاني هذا المتعلق بزد الذي أعطي مكتوب على الشكل كوسينوس بي على 4 زائد إي سينوس بي على 4. هكذا كم تساوي الطويلة كم تساوي العمدة؟ يكون الأمر حسب إكس وحسب هذا القوس. عندنا في المناقشة 3 حالات. إن كان هذا القوس موجبا فيعتبر هو الطويلة وعندئذ العمدة تكون بي على 4. إن كان هذا القوس معدوما يكون زاد نفسه معدوم وبالتالي طويلته الصفر وعمدته غير معينة غير موجودة. وإن كان أخيرا هذا العدد سالب فنقوم بتغيير زاد حتى يصبح شكلا مثلثيا فعليا. إذا نبدأ بالمناقشة. الحالة الأولى إذا كان x ناقص 2 أكبر من 0 أي x أكبر من 2، عندئذ بالنظر إلى الكتابة فهو الشكل مثلثي فعلا، وبالتالي طويلة زد هي 2 ناقص x عفوا
الشرط يتعلق ب 2 ناقص إكس وليس إكس ناقص 2. إذا كان 2 ناقص إكس هو الموجب أي إكس أقل من 2، عندئذ هذا يصبح موجبا وبالتالي هو نفسه الطويلة، وأرجيمون زاد يكون بالضبط بيلار. علاه؟ لأن هذا يعتبر شكل مثلثي فعلي. الحالة الثانية إذا كان هذا المقدار معلوما أي إكس يساوي 2، عندئذ يصبح زاد مساويا للصفر، ومنه طويلة زاد طبعا كما تعلمون هي الصفر نفسه، وأرجيمون زاد هذه لا تكون معينة، غير موجودة. هكذا تبقى لنا الإشكالية الآن وين؟ في الحالة الثالثة والأخيرة. الحالة الثالثة والأخيرة إذا كان 2 ناقص إكس سالب أي إكس أكبر من 2. عندئذ هذا يصبح سالبا، وبالتالي لا يمكن اعتباره طويلا. الطويلة كما نعلم مقدار دائما موجب، ولهذا يكتب زاد كما يلي: نضرب الطرفين في الناقص يصبح زاد يساوي ناقص 2 ناقص إكس ناقص كوسينوس بين 4 ناقص إي سينوس بين 4. أصبح الآن هذا مقدارا موجبا يمكن اعتباره طويلة، إنما ينبغي التخلص من الناقص كوسينوس ناقص سينوس وكتابته على هذه الكتابة النهائية بإضافة بي زائد بي 4 زائد إي سينوس بي زائد بي 4. أي بإمكاننا أن نستنتج أن طويلة زاد تصبح إكس ناقص 2 وأرجيمون زاد تصبح بي زائد بي 4. هكذا زائد 2 كابيتال. هذا بالنسبة إلى السؤال الثاني. يبقى لنا الآن السؤال الأخير هذا تاع موضوع بكالوريا سابق تقريبا يشبه هذا. نناقش هذه المرة الوسيط يصبح ألفا عوض إكس، ودائما نبحث عن الطويلة والعمداء لهذا العدد. صح؟ نكتب العدد هذا الأخير في سؤاله الأخير. ثالثا زاد المعطى مكتوب على هذا الشكل: 2 سينوس مربع ألفا زائد إي سينوس 2 ألفا. من أجل الوصول إلى كتابة هذا العدد على شكله المثلثي ومن ثم استخراج الطويلة والعمداء لا بد أن نستعمل قوانين حساب المثلثات، ونبدأ بتعويض سينوس 2 ألفا بالقانون اللي هو 2 سينوس ألفا كوسينوس ألفا. إذا يساوي 2 سينوس مربع ألفا، هذا يبقى، وهذا يعوض بالقانون 2 سينوس ألفا كوسينوس ألفا. تلاحظون أنه يمكن جعل 2 سينوس ألفا كعامل مشترك لمن؟ لسينوس ألفا زائد إي كوسينوس ألفا. وحتى يصبح شكلا مثلثيا لابد أن نستبدل السينوس بالكوسينوس والكوسينوس بالسينوس لنكتب كتابة شبه أخيرة لزاد على هذا النحو: كوسينوس بي 2 ناقص ألفا زائد إي سينوس بي 2 ناقص ألفا. أصبح زاد الآن بعد هذا التغيير مكتوبا على شكل يشبه شكل مثلثي. الإشكالية الوحيدة التي سوف نناقش حسبها هو هذا المقدار: إن كان موجبا يعتبر طويلة، إن كان معدوما نستنتج طويلة والعمدة، وإن كان سالبا نغير كتابة زاد حتى نستنتج طويلة والعمدة. هذه المناقشة اللي قاتلنا الحالات الثلاث. الحالة السهلة الأولى: إذا كان سينوس ألفا موجب. متى يكون سينوس ألفا موجب؟ السينوس يكون موجب في الربع الأول والثاني، علما أن الألفا المعطى موجود بين الصفر واثنين بي. يكون السينوس موجب بين الربع الأول والثاني، أي إن كان إكس بين الصفر
وبي. في هذه الحالة ما دام هذا المقدار موجب، معنى ذلك نحن أمام شكل مثلثي فعلي، أي نستنتج مباشرة طويلة زد هي 2 سينوس ألفا لأنه موجب، وأرجيمون زد هو بالضبط بي إلى 2 ناقص ألفا. هكذا زريتني كابيتال. هذه الحالة أين يكون سينوس ألفا موجب، مباشرة نستنتج طويل الأمدة. قلنا الحالة الثانية السهلة إذا كان سينوس ألفا يساوي صفر. إذا سينوس ألفا كان معدوما، أي ينعدم السينوس كما تعلمون في صفر أو بي. في هذه الحالة عندئذ يصبح زد بأكمله يساوي ماذا؟ صفر، لأن سينوس ألفا معدوم يصبح زد معدوم، ومنه نستنتج مباشرة الطويلة والعمق. طويلة زد سوف تكون صفر، وأرجيمون زد هذه غير موجودة لأن العدد المركب المعدوم ليس له عمدة. بقيت الحالة الثالثة والأخيرة، يمكن لهذا السينوس ألفا أن يكون سالبا. إن كان هذا السينوس ألفا سالب فعندئذ نغير الكتابة حتى نصل إلى شكل مثلثي فعلي. الحالة الثالثة والأخيرة إذا كان سينوس ألفا سالب، أين يكون السينوس سالب؟ يكون في الربع الثالث والرابع، أي عندما الألفا ينتمي للمجال من بي ل2 بي الثالث والرابع. يكتب زاد عندئذ ما دام هذا المقدار سالب لا يمكن اعتباره طويلا، فنضرب العاملين في ناقص، يصبح ناقص 2 سينوس ألفا في ناقص كوسينوس بي إلى 2 ناقص ألفا ناقص إي سينوس بي إلى 2 ناقص ألفا. معنى ذلك نكون قد حولنا المقدار الذي كان سالبا حولناه إلى مقدار موجب، وبالتالي يمكن اعتباره طويلا. تبقى الإشكالية وين؟ أن نتخلص من هذا النقص كوسينوس نقص سينوس، وكالعادة بإضافة بي، أي الكتابة النهائية تكون على هذا النحو: كوسينوس بي زائد بي إلى 2 ناقص ألفا زائد إي أيضا سينوس لبي زائد بي إلى 2 ناقص ألفا. أي الكتابة النهائية تكون على هذا الشكل: كوسينوس بي زائد بي إلى 2 يصبح 3 بي إلى 2 ناقص ألفا زائد إي سينوس 3 بي إلى 2 ناقص ألفا. هكذا أصبح زد مكتوبا على شكل مثلثي فعلي. لماذا؟ لأن هذا المقدار موجب، وبالتالي نستنتج كل من طويلة زد وعمدة زد. طويلة زد عندئذ تصبح ناقص 2 سينوس ألفا، هذا المقدار موجب، وأرجيمون زد بالمقارنة تصبح 3 بي إلى 2 ناقص ألفا زائد 2 كابي. هكذا نكون قد انتهينا من التمرين الرابع، وقمنا بتطبيق خواص كل من الطويلة والعمدة.